أم، شنو هي احسن حاجه تعجبني في اخواني؟ انني كنتعلم شحال من حاجه، يعني ماشي غير داكشي اللي كنقرا. مثلا ماشي غير البيزنس، انا كنقرا بيزنس ادمنستريشن اي كندير اون دوبل سبيسياليتي في كوميونيكيشن ستاديز. مي اون ميم طون ما كنقراش غير على هاد لي دو فيليير، كنقرا على بزاف من حاجه. دونك كنقرا مثلا لا بسيكولوجي، كنقرا لا فيلوزوفي، كنقرا لانفورماتيك. دونك سي بوليفالون. هادشي كيعجبني بزاف حيت انا جو سوي كيلكان كي انتريسي باغ بوكو دو شوز. اي هاد الحاجه عجبتني. دونك هي صراحه فيها لي زانكونفينيون ديالها مي فيها حتى لي زافونتاج. شنو اخر كيعجبني الكامبوس، كنحماق على الكامبوس. زعما كنلقى فيه راحتي، كنلقى راحتي اكثر فاش ما كانتش كورونا. مي ماشي مشكل. ذا بيبل صحابي اللي قراب ليا. دونك فوالا لا كوميونيتي اون جينيرال. شي حاجه ما think about it. c'est stressant. c'est stressant. دي فوا تقدر تطيح فشي بروفيسور اللي ما يتسوقش ليك، زعما بلي زعما عندك خدمه اخرى، قرايه اخرى. كاين اللي يقدر ما زعما ما يحطش لك مزيان. شحال من حاجه ما ماشي هي هذيك. فوالا كاينين شحال من حاجه اللي ما كتعجبنيش، ماشي كلشي كيعجبني. ولكن اون جينيرال جو سوي ساتيسفيت. ملي كتدفعي الدوسي ديالك شحال كياخذوا الوقت باش يردوا عليك؟ ما عقلتش. صافي دابا 3 ans باش دفعت، دونك سي ما 3 اني. مي ما كيشدوش بزاف الوقت، جو ديري واحد 2 سيمين. دابا كيف قلت لكم دابا ما عرفتش حيت دابا ما بقاش الكات. جو كوا ابري الكات كانوا جاوبوني 10 ايام من بعد عطاوني لا ديسيجن. دابا كاين غير التريتمون دو دوسي واقيلا كاينين لي زانترفيو. دونك ما غاديش يكون الوقت كتر. ديجا كو ناقصه واحد الحاجه، ناقص لو كات. واش لي بورت اوفيرت are still available or not? I don't think so. No, not for the moment. Donc d'abord on est mars 2021. Je crois pas. Question اخرى la bourse. هدرت عليها. Qu'est-ce qu'on doit faire pour avoir une bourse partielle ou totale? اوكي حتى هاد لا كيسيون على لا بورس. مي هاد لا بيرسون كتسول بارسيال او توتال. يعني شنو هي بورس بارسيال؟ بارسيال هي مثلا 25%، 30%، 50%، 75%، وتوتال هي 100%. دونك هاد لا كيسيون الي فاغ، فهمتي؟ انا ماشي انا اللي تنعطي داك لو بودجي د لا بورس. يعني ما نقدرش نقول لك مثلا عندك 17 على 20 غادي نعطيك مثلا 500 ولا غنعطيك 100%. ما عرفتش، سا ديبون هما كيفاش جاهم لو دوسيي ديالك. واحد الحاجه اللي بغيتكم تعرفوها سي كو فاش تسمعوا بورس توتال ça veut pas dire لا ما غتخلصوا والو. نو، ça veut dire que غير لي فري d'études اللي ما غاديش تخلصوهم. اوكي، يعني السكنه، كتوبه، ماكله، فري كومان كتخلصوهم. و سي لو كا بارتو فين ما مشيتي. يعني مثلا نقولوا مشيتي قريتي في شي يونيفرسيتي واحده اخرى في شي مدينه اخرى، نقولوا جو سي با كازا مثلا، راه غتبقى تخلص الكرا. ابار الا كنتي كتقرا في كلاس بريبا عندك لانترنا ولا شي فاكولتي اللي فيها لانترنا فابور. مي اون جينيرال فوالا. واش كتقبل باك حر؟ وي كتقبل باك حر. واش كتقبل باك حر ادبي؟ وي كتقبل باك حر ادبي. بغيت نسولك واش كاين فيها دي فيليير ديال المات اي شنو لي كريتير اللي كيختار بها؟ اوكي، اللي كيختاروا بها لو كانديدا. وي كاينين هاد لي دو فيليير.
كاينه لانفورماتيك وكاين ماتيماتيك. لانفورماتيك كاينه كوم ميجر هي لو ديبلوم اللي غتقرا عليه، وكاينه فيليير في المات مي كتسمى ماينر، يعني اون اوتر سبيسياليتي زايده على لانفورماتيك. دونك tu peux combiner entre هاد لي دو. مي فيليير مات انفورماتيك هادي ما كايناش دخلوا دي فيليير جداد، ما عرفتش واش هادي داخلهم، مي تقدروا تمشيو تشوفوا لو كاتالوج ديالهم في الانترنت. What do you wish you had known before going into freshman year؟ دونك شنو هما الحوايج اللي جوري فولي نعرف قبل ما نبدا قرايتي هنايا في اليونيفرسيتي. لي تروك اللي نقدر اللي كنت باغا نعرف واللي نبغيكم تعرفوهم، سي بلوس لي تروك اللي بغيتكم تعرفوهم. واخا نكون انا عرفتهم ولا لا، مي كاينين بزاف ما كيكونوش عارفين شحال من حاجه. اخوين، الباشلور فاش كتجيو كيقول لك 4 سنين، مي انا مبغيتكمش تجيو تصدموا وتلقاو راسكم غادي خصكم تقراو 4 سنين ونص، 5 سنين اكسيتيرا. ماشي كلشي كيكملوا في 4 سنين، لا بلوبار كيكملوا في 4 سنين ونص ياك، شي وحدين كيكملوا في 5 سنين. هذا غير الباشلور، دونك فوالا كيتحسب باك بلس 4. مي ماشي كلشي كيكمل في 4 سنين. علاش؟ سا ديبون واش درتي سامر سيشن، دونك واش قريتي الصيف ولا لا. سا ديبون واش كانوا عندك دي كور دو لونغ، دونك واش عطاوك لي كور مثلا دونغلي قبل ما تجي قبل ما تدخل في البروغرام ديالك. سا ديبون واش فاليديتي كاع لي كور ديالك في شاك سيمستر ولا كان كيخصك ساعه. دونك الغاتراباج ما كاينش في الاخوين، ما كايناش لا كومبونساسيون، كيخصك تجيب 70% في الكور باش تباسيه، دونك باش تفاليديه. كوا دوطر الا ممكن الا كنتو بغيتو تجيبوا الاخوين دوزو واحد لو تيست، دوزو تي سي اف ولا لو ديف ولا لو دالف، وحاولوا تجيبوا فيه سي 1 الفوق باش ما تكونوش اوبليجي تقراو دي كور دو فرونسي. فاش كنجيو الاخوين انا هادي ما كانش في راسي، كيدوزو لنا واحد لو تيست، لو تي او اف، دونك تيست ديفالواسيون فرونسيز وما نعرف شنو، وعلى حساب لو سكور اللي كنجيبو كيعطيونا دي كور دو فرونسي. كاين اللي ما كيجي حتى شي كور، كاين اللي كيعطيوه. دونك نتوما الا عارفين راسكم جايين اخوين وكانت عندكم لوبورتونيتي دوزو ان تيست دو فرونسي قبل، دونك في الانستيتو فرونسي دوزو وحيدو عليكم وغتهناو. انا حيت ما عندي حتى شي كور دو فرونسي غادي نتخرج في 4 سنين، في عوض 4 سنين ونص. دونك سي اون غروند ديفيرونس، سي ان سيمستر زايد. اوكي. How is it to find a part-time job on or off campus? Part-time job on campus أنا عندي part-time job درت جوج، دونك عام ونص خدمت واحد part-time job، وهاد السمستر بديت واحد جديد. It's competitive. It is competitive. دونك خاص ديجا يكونوا عندك لي نوت طالعين. اوكي، دونك خاصك تكون كتجيب مزيان، وكتكون اون سيليكسيون اي اون سيليكسيون كتكونوا فيها لي انترفيو اكسيتيرا. دونك ماشي كلشي كيدير بارت تايم جوب، ولكن هاد سيمستر زادوا ان اوتر ديبارتمون اللي بغاو من خلال داك لو ديبارتمون يكرييو فرص اكثر للطلبه باش يقدروا يخدموا في الكامبوس. دونك من هنا لقدام غادي يتزادوا الخدامين، سو كي اون تري تري بون شوز. اوف كامبوس زعما خارج الكامبوس، ما عرفتش، ما افرام كي قلت لكم صغيره زعما باش تلقى خدمه خارج الكامبوس الا عندك شي زهر كثير ولا كتعرف شي واحد، مي اون جينيرال ما كايناش خدمه في افرام. What it is like to be a first year student there? How was your freshman experience? Donc la personne qui تسولني كيفاش كانت mon expérience ك étudiante en première année فاش يلاه جيت الاخوين. Mon expérience était une très bonne expérience. It was a great experience to be honest. ما لقيت حتى شي مشاكل باش نتأقلم.
Donc I had a good integration. I made friends. I liked my classes, my professors. دونك اون جينيرال ما كان عندي الصراحه حتى شي مشكل فاش يلا دخلت. دونك من فاش دخلت من العام الاول اللي وليت كنحس باللي هادي راه دارنا. In your opinion, what are the pros and cons of studying in AUI? The pros, déjà le classement donc في المغرب et في l'Afrique. أنا كنقراو بالانجلي دونك it's a big advantage حيت it's international. Another pro advantage إفران. اللي غايقولي واش انت مسطيه كيفاش إفران فيها ما يدار، إفران ممله بصح ما فيهاش بزاف ما يدار، ماشي مثلا بحال كازا ولا انا منين جيت من مراكش ولا شي حاجه، ولكن انا كبيرسون جادور لا ناتور وكنبغي لو كالم، وإفران فيها هادشي. وكبنت بالنسبه ليا هذه واحد المدينه اللي فيها الامن بزاف، يعني قليل الا خرجت وشي واحد مثلا تبسل عليا ولا شي حاجه. زعما الاوقات اللي طرا لي فيهم مثلا فوالا يهضر معايا شي واحد في الزنقه فاش تتكون إفران عامره بالبراني، مي اون جينيرال نقدر كاع نخرج في الليل وحدة الليل ما يهضر معايا حتى شي واحد. ان اوتر افونتاج هو عندنا بزاف ديال لي كلوب لي زورغانيزاسيون في الكامبوس، دونك سي تري فاسيل تلقى ما تدير في وسط السيمانه. سي تري فاسيل ما يبقاش عندك الوقت باش دير شي حاجه اخرى. دونك الا بغيتي زعما تدير في وقتك مثلا الرياضه ولا تدخل مع شي فرقه ولا ان كلوب كي تانتيريس تدخل ليه ولا تكري الكلوب ديالك الخاص بك، يعني هادشي حتى هو كيعجبني. قرايه مزيانه زعما كيعجبني انا لي كور ديالي اللي كنقرا كيعجبوني، ماشي كلشي بيان سور كاينين شي وحدين غتلقاهم مملين ولا هذا، مي اون جينيرال كيعجبني هادشي اللي كنقرا. the cons هما اللي قلت قبيله. دونك فوالا. do they still give 100% scholarships and how to get one? yes كيعطيو دي بورس كومبليت، كاين كاع كيعطيو بورس كومبليت بلس مثلا فري كومون. دونك حيت واحد لا بيرسون كانت هضرت معايا في بريفي في انستغرام وكانت قالت لي سمعت قالوا لي باللي الاخوين ما بقاوش كيعطيو لي بورس ديال 100% 75%. هادشي ماشي بصح. will the GAT be cancelled for fall 2021 too? دونك لا بيرسون كتقول واش الغات حيدوه، دونك ما غيبقاش بوغ لا سيسيون ديال لوطون 2021. لا ريبونس اي وي ما كاينش الغات. اشنو المعايير باش تاخد منحه من الجامعه؟ راه هضرت على هادشي. امتى كيبدا التسجيل؟ دونك بوغ لا سيسيون ديال راه ديجا بدا التسجيل، داكشي علاش زربت باش ندير هاد لا فيديو، واخا جو سي كو لو كادر ماشي بروفيسيونيل ما حتى شي حاجه، مي دونك راه بدا التسجيل. ديما جونكوراج لي جون باش يتسجلوا في السيسيون، اول سيسيون. دونك اول تسجيل اللي كيبدا، حيت كاينين دي سيسيون ديال كيبداو في هاد لا بيريود ديال مارس افريل، وكيعاودوا يتحلوا دي سيسيون في ماي ودي سيسيون في جوان مع جوية. دونك بور الناس اللي باغيين يشدوا لا بورس تسجلوا في اول سيسيون حيت تيكون ديجا عندهم لو بودجي اي vous avez plus de chance باش تشدوا لا بورس الا سجلتوا من الدقه الاولى. كيفاش نقدر ناخذ منحه 100%؟ ديجا جاوبت على هاد لا كيسيون. القرايه في الجامعه واش قاصحه؟ دونك واش صعيبه؟ اي بلاصه مشيتي لها راه غادي تلقى فيها صعوبات وغادي تلقى فيها شي حاجه سهله. اخوين ما سالاش. جو سي كو بزاف كيسحب لهم القرايه عندنا
ما عرفت واش غير كانت فلا ولا عندهم ديك الفكره ديال اخوين بريفي الوغ كو ماشي بريفي، دونك كنشريو الدبلوم. ويلي ويلي كايناش هاد الهضره زعما الا كنتي عوال ديال الاخوين غير باش تفلا وتضحك، ما غاديش تزططها من الاخر. الا ما جبتيش دي نوت مزيانين عندك الانذار الاول، وكتحط في واحد الحاجه سميتها بروبيشن كيبقاو حاطين عليك في قرايتك. المره الثالثه راه كتمشي في حالك، ولا الرابعه دونك ما كتكملش قرايتك. الا ما قريتيش راه ما كتخرج. كاينين الناس اللي في عوض ما يتخرجوا على 4 سنين ونص كيبقاو ما كيتخرجوا على 6 سنين. ما تنقولش هاد الناس ما قراوش ولا هذا، المهم كل واحد والظروف ديالو، مي اون جينيرال كاينين الناس اللي ما تيقراوش وما كيتخرجوش بكري، ولا ما كيقدروش باقي يكملوا، كيحبسوا ما تيلاشيو ولا كيجريو عليهم. حيت ما الا ما قريتيش والله ما تشدك الدبلوم. فوالا اخوين ما سهلاش، سي تري ستريسون والله العظيم، سي ستريسون. ولكن الحمد لله زعما ما كنقولش هادشي باش ما نشجعكمش، لا بالعكس، قرايه فيها سي تري فوزابل. غادي تجي غدير خدمتك، غتوجد الامتحاناتك، وراك صافي راه غادي تمشي مزيان. يعني غادي تجيب ديك الفكره ديال انا جاي باش نقرا، ولا انا جايه باش نقرا، ماشي باش نمشي بعيد على ضرب، ماشي باش فوالا بقى غير كنتفلا، حيت هادشي ما خدامش هنايا. فوالا خاص واحد ليكيليبر ما بين النشاط وما بين كيسيون. كتقول could you please explain the whole process on how to be accepted. دونك واش تقدري تشرحي لينا كاع المراحل اللي دزتي منهم ولا اللي خصنا ندوزو منهم باش نتقبلوا. ما بصراحه ما كاينش شي حاجه معقده، كتصيفطوا اونلاين. كان شي حاجه تبغيو تصيفطوها في لابوست راه كتصيفط. انا غادي نحط لكم في لو لين ديال لا ديسكريبسيون، دونك في لا بار دانفو غادي نحط لكم لي لين اللي غادي تحتاجوا باش تدفعوا. دونك الاونلاين ابليكيشن، سكولارشيب ابليكيشن، غنحط لكم حتى لي بروشور ديال لي فيليير اللي كاينين باش تدخلوا تشوفوا. فوالا وصلتوا لا فان ديال هاد الكيو ان دي على الاخوين. راه حاولت نجاوب على كاع الاسئله اللي تطرحوا عليا. الا مازال عندكم دي كيسيون سبيسيفيك خليهم ليا في الكومونتير، وغادي نحاول نجاوب عليهم سواء ان كومونتير سواء الا كان خاص ندير شي فيديو واحده اخرى راه غادي نديرها في كون بليزير. فوالا دونك ما تنساوش تابوناو لاشين، ديروا جيم، بارطاجيو بوركوا با، شوفوا لي فيديو الاخرين اللي حاطه من غير هادشي على جامعه الاخوين. اي فوالا هادشي اللي بغيت نقول لكم. تهلاو في راسكم، وفريمون كنتمنى نكون فدتكم، وهاد الاجوبه الاسئله اللي جاوبت عليهم يكونوا دابا فوالا توضحوا لكم اكثر، ولا عندكم فكره اكثر على جامعه الاخوين والدراسه بهذه الجامعه. دونك فوالا صافي غادي نحبس من الهضره وغادي نخليكم ونشوفكم في فيديو جديده ان شاء الله.